أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الطارق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول الفصل. إنه لقول الفصل. إنه لقول فصل. لقول فصل. وما هو بالهزل. وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. वाकई नहीं है, देखे पढ़ वाकई नहीं है, وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.